بسم الله الرحمن الرحيم. يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والسلطان، يا ملك يا قدوس يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويصيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النعم أو يحل النقم أو يعجل العدم أو يكثر الندم. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والسلطان، يا ملك يا قدوس يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو
الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويصيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النعم أو يحل النقم أو يعجل العدم أو يكثر الندم، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان، يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والسلطان، يا ملك يا قدوس يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويصيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النعم أو يحل النقم أو يعجل العدم أو يكثر الندم، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.
يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والسلطان يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والسلطان يا ملك يا قدوس يا ذا العزة والسلطان لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويصيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النعم أو يحل النقم أو يعجل العدم أو يكثر الندم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والسلطان يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والسلطان يا جبار يا متكبر يا ذا العزة والسلطان يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والسلطان يا ملك يا قدوس يا ذا العزة والسلطان لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو
الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويصيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النعم أو يحل النقم أو يعجل العدم أو يكثر الندم. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.